تعال لا تعبر المنشور، شوف الناصرية. شنو الناصرية؟ والله من تقول من الناصرية، والله من اقول من الناصرية خشمي يطق يجدب فخر وناموس وشجاعة، والله العظيم. المحافظة الأولى على العالم، مو على العراق، لا على العالم، بالتبرعات لإخواننا المظلومين. شنو الناصرية؟ شنو من كرم؟ شنو من شجاعة؟ شنو من أصالة؟ والله العظيم ربي يحفظكم بحق محمد وآل محمد، وربي يحفظ كل عراقي أصيل ينتفض لإخواننا المظلومين وينتفض المذهبة وينتفض الدينة. هاي الناصرية، هذا كرمها، هاي أصالتها. آخ يا الناصرية، حلوة الناصرية، حلوة بشجاعتها بكرمها، حلوة بأصالتها، بس مو حلوة بمسؤولينها. في مال الله.